السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. يا شباب، عندي فيديو قصير ولعبة قصيرة يا شباب. ان شاء الله اقدر اكمل هذا الفيديو. ان شاء الله تقدرون تضغطون على الاشتراك وال like وتعليق، اي تعليق منكم بس يكون حلو يا شباب. وهسه راح العب لكم game فردي شباب. هسه راح انزل وارجع لكم يا شباب. شباب، رجعت لكم شباب. هسه راح انزل يا شباب. شباب، لا تنسون الدعم بالقناة، دعموا القناة حتى اقدر اذا وصلت عدد كبير من الاشتراك والهاي حتى اقدر استمر لكم واسوي لكم سلاسل مثل السلسلة الهاي وتثبيت ال aim وال scope، وعنده هواي شغلات يا شباب. بس انتم اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس وال like والتعليق منكم كلش حلو، تقدر استمر وياكم يا شباب. هسه راح انزل واصور لكم يا شباب. هسه ما اريد اطول عليكم الفيديو يا شباب، راح انزل بوشنكي يا شباب. يلا انتظروني يا شباب. شباب، نزلت يا شباب، نزلت. هسه استنى كمان سلاح. شباب، هسه هنلقى سلاح. سلاح ليش ماكو يا شباب؟ شاهدوا الفيديو وحطوا اعجاب اذا عجبكم الفيديو، اشتركوا بالقناة وحطوهم like حتى اقدر استمر وياكم يا شباب. هاي UMP شباب، ما استعمل UMP مرات، اذا عندي سكوبات اقدر استعمل UMP لان الغدار شوي توجع شباب. هسه راح فوق، اكو هنا هم نزل واحد، اعتقد شفته نزل، يعني كثير ريته نزل في المطار. جيت نزل المطار بس قلت لا، اول فيديو اصور لهم هنا. شباب، راح اصور لكم بس اللقطات اللي تعجبكم يا شباب. يلا استنوني يا شباب، انتظروني. اقعد، اعتقد هذا الصيني ما ادري هو قائد الطيارة. شباب، هذا قائد الطيارة كذا تسوي. لا ما ادري مين طقاني. ما ادري مين طقاني. اجا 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 ذاك. يا شباب، اجا اجا اجا. خليه يتحرك. يا شباب، هذا شوينة ماكو يا شباب. هذا واحد. يا شباب، هذا ما يفيد. شباب، هسه هذا اللوتو M4، بس ما ابي اطلق هاي ال M4، بس يلا تفيد هاي ال M4 تفيد. والله كم طلق، انا عندي الغدارة توجع شوي يا شباب. احسن من UMP، بس UMP يصير scope، ما يصير scope يا شباب. هسه راح اصور كل لقطة. اكو واحد هنا شباب. هنا وصلنا نهاية الحلقة يا شباب. هذا مجرد ان فيديو قصير يا شباب. اريدكم تدعمون قناتي، هاي اول فيديو انشره هنا بقناتي يا شباب. حتى اقدر استمر وياكم. ولا تنسون الاشتراك بالقناة وال like وتعليق منكم حلو. استمر، نزلنا سلسلة، نزلنا هاي حتى اقدر استمر وياكم يا شباب. مرة خصتكم. يلا bye يا شباب، سوونا دعم حتى اقدر استمر يا شباب. ان شاء الله كم يوم حتى اسوي كم جدول، يمتى انشر اقول لكم واسوي كم جدول كامل. يلا bye.